ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. فيديو النهاردة حلو جدا، هو ريفيو عن غسالة الأطباق. هنجاوب فيه على كل الأسئلة اللي بتيجي في بال أي حد ما عندوش الغسالة، بيفكر يجيبها، عايز يسأل شوية أسئلة. هي بتنفع ولا ما بتنفعش؟ بتوفر وقت ومجهود ولا بتسحب كهرباء كتير؟ طب ليها لازمة ولا أنا هقعد أمسح واغسل الأطباق؟ كان زماني حطيتها في الحوض وغسلتها. كل الأسئلة اللي بتيجي في بال اللي عايز لسه يجيبها او اللي مش عنده، والأسئلة اللي بتيجي في بالك لما بتقرري ان انت تشتريها وبتبقي مش عارفة تختاري ايه، ويعني تفضلي نوع ايه عن نوع ايه. كل الأسئلة دي إن شاء الله هنجاوبها مع بعض، وهنتكلم باستفاضة عنها، وهنتكلم عن النوع الموجود ده. بس قبل ما ندخل في الفيديو ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة ولايك للفيديو، وقولوا لي اقتراحاتكم او لو عندكم اي أسئلة. يلا نبدأ الفيديو. اول حاجه غساله الاطباق دي وايت بوينت 136. للناس اللي عارفه هي بتبقى ارقام وكل موديل على حسب الرقم بتاعه. دي 136 من افضل الغسالات اللي ممكن تستخدميها. لو اتكلمنا عن مميزاتها، اولا هي فيها من فوق كده زي ما انتم شايفين البكره والزراير والشاشه، وهشرح لكم كل ده دلوقتي. لو اتكلمنا عن مميزاتها، اول حاجه هي بتوفر كهرباء، فده رد على اول سؤال. هل بتسحب كهرباء كتير؟ لا، ما بتسحبش كهرباء كتير، زيها زي اي جهاز عندك في البيت. يعني لما تجيبيها مش هتحسي ان الكهرباء بقت تزيد والكلام ده، لا لا لا، هي. وانتوا شايفين ان مكتوب حرف الاي، فاستخدامها للطاقة كويس جدا. فيها 6 برامج زي ما انتوا شايفين، البقرة هي اللي بتحرك البرامج كده، هي معمولة على الزيرو. في برنامج 70 درجة ده للتعقيم، في 65 للحلل، في سوبر 50، في ايكو، وفي برنامج نص ساعة، وفي برنامج شطف كده ربع ساعة. بحب البرنامج ده جدا. لما بتنزلي حاجة من النيش ولا كده عايزة تشطفيها بسرعة، حلو ان انت تستخدميه، او عايزة تشطفي اطباق مش اكتر. لما بتشغلي اي برنامج بيظهر لك على الشاشة السوداء دي العدد بتاع الدقايق، يعني البرنامج ده هياخد 127 دقيقة. عندك زرارين بينوروا او لمبتين بتنور، اللمبة بتاعة الملح واللمبة بتاعة الزيت، فلما بتنقص فيها ملح او زيت هي بتقولك وبتنور على طول الشاشة. عندك هنا 4 مراحل: مرحلة الصابون، مرحلة الشطف، مرحلة التجفيف، وعلامة الصح. يعني كده خلصت كل مرحلة فيهم بتلاقيها منورة. تاني ميزة ليها، يعني بالنسبة لي هي بجد الغسالة دي من أهم الغسالات اللي ممكن تكون موجودة عندك في البيت. تاني ميزة ليها، أولا المساحة ما بين الرفين حلوين جدا، هي رفين مش 3، ودي ميزة مش عيب. هقولك ليه. لو ال3 رفوف بتضيق المساحة، فلو انت عندك حلة أو حاجة مرتفعة مش هتعرفي تحطيها فيها، انما دي ميزتها. والرف التالت ده بيكون للمعالق. طب ما هنا عندنا بدل المكان مكانين وتلاتة للمعالق، فانا احط ليه رف واضيق بيه الدنيا؟ المكان اللي انا حاطه فيه المعالق ده مكان تاني للمعالق مش اولاني. يعني ممكن تحطي المعالق بالشكل ده، ترشقيها كده، وبيكون تحتها الكوبايات عادي. فانت كده عندك ميزه ان انت تستخدمي اكتر من مكان. الرفوف دي بتبقى نازله لتحت، ولو انت حطيتي كوبايات تحتها بترفعيها بايدك وتستخدميها المعالق، يبقى انت مكان واحد استخدمتي فيه الكوبايات من تحت والمعالق من فوق، ولو عندك مغرفه او حاجه تحطيها فوق. وفي سبت، ده المكان التاني للمعالق. السبت الكبير ده بتحطي في كل مربع من دول المعلقة او الشوكة او السكينة. طبعا لو انتي ما عندكيش كمية كبيرة من المعالق فما تاخديش مساحة كبيرة كده من السبت في الغسالة على الفاضي، لا حطيها كده زي ما انتوا شايفين، مكانها ما شاء الله تاخد معلق كتير جدا. فبتحطيها فيها وتشيلي السبت خالص عشان توسعي لنفسك تحت ان انتي تستخدمي، تحطي مثلا حلل او تحطي حاجة. الميزة التانية ان فيها 2 رشاش، واحد على الرف اللي فوق واحد على الرف اللي تحت، فانتي هتضمني ان كل حتة هيوصل لها المية. فيها السنون بتتني، فانتي لو عندك حاجة كبيرة او حاجة مش عايزة فيها السنون يعني تضيقلك المكان وعايزة توسعي، تقدري تتني السنون بسهولة وتحطي الحاجة بتاعتك من غير ما تضيقلك المساحة. السنون دي في ناس كتير فاكرة ان هي المفروض بتحط فيها كوباية كده، لا ده غلط، لان المية هتطلع وتنزل مش هتيجي على باقي الاماكن. لازم الكوباية تكون بانجل او بزاوية عشان المية تخبط في كل حتة فيها وتنضفها، فده المكان المخصص ليها. السنون دي ميزتها ان هي تسند لك الكوبايات او تسند لك الاطباق عشان ما تقعش على بعض. تمام. عندك هنا المكان بتاع المسحوق، بتحطي معلقة صغيرة خالص ممسوحة، ف
من ضمن الأسئلة اللي بتيجي هل المسحوق بتاعها غالي وبيستهلك؟ لأ، المسحوق بتاعها مش بيستهلك، لأن انت بتحطي معلقة شاي صغيرة والإزازة بتكون كبيرة ومش غالية قوي في حدود 70، وبتحط لها زيت وملح زي ما قلنا. فيعني ما بتخلصش معاكي المسحوق بسرعة، وفي نفس الوقت يعني لو حسبتيها مش هتلاقيها والله فرق كتير عن الصابون السائل اللي بتجيبيه للأطباق وانتي بتغسليها. وضيفي على كده ان ايدك مش هتتبهدل بقى من المواعين، ولا ظهرك هيوجعك، ولا رجلك، ولا يبقى عندك هم دايما في المطبخ ان انتي وراكي مواعين تخلصيها. لا يعني خلاص هتنسي، هترصي بس الحاجة بسهولة وخلاص. في سؤال تاني دايما بيجي هو ان طب ما انا سمعت ان الاطباق لازم تتغسل قبل ما تتحط، طب ما انا اللي هيخليني اشطفها ما نغسلها بالمرة؟ مفيش الكلام ده. اولا الغسالات الجديده المفروض ان هي مصممه ان انت مش هتغسلي الاطباق، ومش هتغسليها بالمعنى اللي انت فاهماه. يعني هقول لكم مثلا انا بعمل ايه. انا بمسح الاطباق بمنديل، عشان لو في مثلا حبه رز في الطبق، في طماطمايه لازقه في حاجه، يعني عادي هتتغسل وكله تمام، بس كل ده هيترسب لي في الفلتر، فهحتاج ان انا انضفه باستمرار، وهبقى كده كأني بأثر عليه. طب ما انا فيها ايه لما امسح بمنديل قبل ما احط الطبق بدل ما هحطه في الحوض هحطه في الغسالة. كل اللي انا هعمله ان انا همسحه بمنديل وهحطه في الغسالة، وهينضف من غير ما اتعب نفسي ولا اعمل مجهود ولا اي حاجة. فيبقى هي لو احنا بصينا للمميزات والعيوب مش هتلاقي تقريبا عيوب. طبعا كل جهاز او كل نوع فيه عيوب معينة، بس من مميزات وايت بوينت كمان ان هي سعرها كويس، صناعة تركي نضيفة جدا، في نفس الوقت فيها مميزات نفس المميزات اللي موجودة في انواع تانية غالية زي اريستون او كده. هتلاقي في وايت بوينت نفس المميزات، ومع كده سعر اقل. ال 13 فرد هي بتاخد كمية كبيرة جدا، يعني انت لو عندك عزومة كبيرة هتاخد كل الاطباق على مرة واحدة. فانت من ضمن الاسئلة اللي دايما الناس بتحتار فيها اجيب الصغيرة ولا اجيب الكبيرة. لو انت المساحة عندك تكفي طبعا من غير ما تترددي هاتي الكبيرة. مش هقولك لو امكانياتك تسمح، لان لو امكانياتك ان شاء الله سمحت ان انت تجيبي ل10 افراد هتزودي عليها حاجة بسيطة خالص مش هتحسي بيها، وفريها من مصروف البيت، او يعني كل واحد ادرى بظروفه. بس اللي اقصده ان الفرق ما بين 10 وال13 مش كبير في الفلوس، ولكن كبير في الفايدة. 10 مثلا لو انت عندك كمية كبيرة قوي مواعين وانت مش بترصي حلوة قوي، هتحتاجي مثلا في عزومة انت ترصي الحاجة على مرتين. طب انا ليه مثلا يبقى عندي ضيوف احط اطباق وحاجات في الغسالة والنص التاني يفضل في الحوض ويبقى منظر المطبخ مش لطيف؟ او انا ليه اتعب نفسي بعد اليوم ما يخلص ان انا لسه هحط المواعين وتطلع وبعدين ارجع ارص التانيين؟ طب ما انا احط كله مرة واحدة واخلص، سواء في عزومة او سواء استهلاكي اليومي اللي انا بستخدم فيه حاجات كتير. فانا بالنسبة لي لو المساحة هي الوحيدة اللي حكماكي ان انتي ما عندكيش مساحة هاتي ال10. لكن لو المساحة تنفع عندك في المطبخ لل13 ما تفكريش في ال10 بجد، لان الفرق زي ما قلتلكم مش كبير ماديا بس كبير في الفايدة. يعني هتفرق معاكي جدا ال13. تمام. حاجة كمان عايزة اقولها ان الرشاش بتاع المية ما شاء الله بيوصل مية لكل حتة، فانتي بدل رصيتي كويس وبيبقى جاي معاها كتالوج وبتشوفي بترصي الاطباق ازاي، بدل رصيتي كويس وكله بزاوية هتلاقي المية واصلة لكل حتة. الخامة بتاعتها مش كلها من جوه معدن، يعني عايزة اقولكوا عرفتها بطريقة غريبة ان هي يعني في حتت منها ممكن لو حطيتي ايدك فيها تحسي بلسعة كده وانتي مشغلة الفيشة، فالافضل ان وانتي بترصي الاطباق تكون الفيشة مش محطوطة. ففيها حتت بتلسع اللسعة دي وفيها حتت لأ، فطبعا مش كلها معدن ولكن كلها مغلفة كويس، ومستحيل تصدي طول ما انتي بتستخدميها الاستخدام بتاعها الصح. يعني في استخدامات، في ناس بتعمل حاجات غريبة والله وبعدين بيزعلوا يقولوا الغسالة نوعها مش كويس. لا، هي غسالة اطباق واواني وحاجات كده يبقى نستخدمها الاستخدام بتاعها بس. ليها مسحوقها يبقى ما نحطش مسحوق، نفكر ان احنا نجرب نحط مسحوق بتاع المواعين العادي. في واحدة لسه كانت جربت تعمل كده وللأسف في حاجة عندها اتحرقت وهتدفع 2500 عشان تصلحها. فانتي مش عشان توفري 10 جنيه ده اصلا ومفيش توفير ولا حاجة تبوظي الغسالة بتاعتك. لو استخدمنا الجهاز بتاعنا زي ما الشركة اللي مصنعاه قالت نستخدمه ازاي، ان شاء الله ان شاء الله مش هيبقى فيه عيوب زي ما بنسمع عنها. اخر حاجة عايزة اقولها قبل ما انهي الفيديو، لو انتي محتارة تجيبيها ولا لأ، لو انتي ظروفك المادية تسمح ان انتي تجيبيها بجد ما تتردديش لحظة، لان هي بتوفر مجهود ووقت كبير. عايزة اقول لكم ان بعد ما بتطلعي المواعين من الغسالة
تلاقي حاجات كتيرة أوي اتغسلت، فبتفكري ان كل ده كان زمانك انت اللي بتعمليه بنفسك. فبجد بتفرق جدا جدا معاكي ان انت تبقى عندك الغسالة دي لو ظروفك المادية تسمح. ولو ما تسمحش والله حاولي واحدة واحدة كده، ادعي ان ربنا يرزقك ويعينك ان انت تقدري تجيبيها، وجمعي من مصروف البيت على قد ما تقدري، وان شاء الله تقدري تجيبيها. ممكن تجيبيها بالتقسيط من بيتك كمان، بيعملوا بالتقسيط، فممكن تعملي كده. ان شاء الله هيبقى في فيديو تاني للرص بتاعها ازاي نرصها، وهوريكم بقى الحاجة قبل وبعد، والحاجات اللي ممنوع تستخدم والحاجات اللي مش ممنوع. هعمل لكم فيديو تفصيلي ان شاء الله كبير، بس مش هزود في ده عشان ما اطولش عليكم اكتر من كده. اتمنى الفيديو يكون عجبكم. لو عندكم اي اسئلة في الموديل ده او عامة في غسالة الاطباق لو انت لسه مش عندك، اكتبولي في الكومنتات، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.